فالكره مع كيشوفني هزيت tuyau هو كيجي كيجري، عزيز عليه الماء وحمق حمق هذا الكلب. راه هكا يبقى كيحنقز ما كيعياش، سبحان الله، وكيحماق على شي حاجة سميتها الماء، خاصة في الصيف كي راه سخون الحال كيبغي يتبرد. انت سونيا هازه الكره كتلعب من وراه وكراميلا كتجري حتى هي، ولكن فالكو concentré مع داك ال tuyau ديال الماء. سبحان الله العظيم، الكليبات كلها ولاش كيميل. بما اننا عمرنا الماء، دابا غادي نعيطوا لفالكو باش ندوشوا ليه. فالكو واش زيد زيد زيد، انا زيد انا زيد انا هكا. شوف تبارك الله قداش هو، شوف. وكاين واحد ال produit خديته رخيص وفي نفس الوقت فعال، يعني يهنيك من البخاخش بصفة نهائيه. فاش كيسخن الحال دوك البخاخش كيتكاثروا وكيكثروا، يعني كيوليو كثارين في الكلب وكيمصوا له هذاك الدم. هنا كندوي على القراد، كاين اللي غادي يعرفو وكاين اللي ما غاديش يعرف. بالنسبة للناس اللي مربين الكليبات في الدار راه كيكون قليل عندهم بزاف، ولكن بحالي انا دابا كنطلق الكلاب يلعبوا على برا وندخلهم للدار، راه هنا كيجيبوا لي القراد من الزنقة وكيخصني ضروري نعالجهم قبل ما يتكاثر ونولي في شي مشكل اخر. هذا صابون ديال الماعن، يعني رخيص وقاضي غرض، وما تخاف والو من الكلب، زعما ما ياثر عليه ما يدير ليه حتى شي حاجة، حيت مجرب déjà. دابا فالكو راه عنده 5 سنين ما شاء الله. شو قداش شنو هو 5 سنين اللي عنده. وهذه مالينوا اللي هي gabarit كبيرة تبارك الله، ماشي ديك المالينوا قصيرة بحال المشيشات. ياك فالكو ياك؟ ها هنا راه كندير له الصابون ديال الماعن كيف كتشوفوا، كيرغوي وكيعطي واحد الرويحه حيت ديال الحامض، كيحيد البخاخش وكيحيد كلشي، ولكن ماشي بحال السم اللي كناخدو وكنخلطوه مع الماء. غادي نوريكم الطريقة كيفاش، وكنديروه الكلب في المناطق الحساسة بحال تحت البيطان ديالو، عند حجرو هنايا وتحت عنقو، تما فين كيكونوا البخاخش وما كيقدرش يحيدهم، كيكونوا بعادين عليه. وكيف كتعرفوا الكلب راه عنده النياب، يعني صعيب انه يعض في راسو باش يحيد البخوش. اجي كحز شوية، زيد زيد، هكاك هكاك مزيان. فالكو باش كيعجبني كيسمع وعارفني راه غادي ندوش ليه، كيكون عارفني غندوش ليه، وراه غنلعبو كيكون عارفني كنلعبو. كاس شوية، زيد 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 قدام هكا، زكانه زكانه، pas bouger، non pas bouger. غنحاول نفزقو مزيان ونرغويه باش الصابون يدخل معاه مزيان، حيت الزغب ديالو تبارك الله راه كتيف. الصابون يدخل معاه مزيان باش ندوج عليه المشطه، ومن بعد غادي نشلل ليه بالماء. عاد كتجي ديك الساعة المرحلة ديال الدواء. non او رونتينا، اش هاد الشيء؟ دابا خصني حتى انا ندوش، يعني قبل خصني ندوش الكليبات هما الاولين ونقي السطح ونقي له بلاصتو، عاد ديك الساعة كنزل حتى انا كندوش، حيت راه كتكون واحد الريحة خايبة الا ما دوشتيش، كتكون فينا واحد الريحة خايبة راه بالسيف، حيتاش انت كتلعب مع الكلاب كيفاش بغيتي تكون. زيد اعطيني العرض، اعطيني العرض هكا، زكا pas bouger، يلا. كنسبق هاد الجهة هادي حتى كنسالي منها وكندوز لديك الساعة الجهة الاخرى. بالنسبة للراس ديال الكلب كتخليه هو الاخر، عاد ديك الساعة كتغسلو، حيت راه سبقتيه كيولي كيرشك بالماء. وباش تهرب من داك الرشان خص توقف هنا، حيت فاش كيرش هو الماء كيتلاح لهاد الجهة ولا هاد الجهة، وانت راه وقفتي هنا ما كيوصلكش الماء، ولكن راه وقفتي هنا كيف ما درت انا ديك الساعة غادي نعمر بالماء. يعني خاص تسلط قبل ما يغفلك الكلب. انا راه عندي ثلاثة ديال الكليبات، يعني غادي نحيد هذا، غنتبعو سونيا وغتبعو كراميلا، يعني باقا تماره. هذا دابا يلاه الاول هو فالكو، كيف قلنا الثانية هي سونيا، هي كتلعب في ديك الجهة عارفه نوبتها جاية. شتي دابا راه ما وصلنيش الماء حيتاش واقف وراه، ماشي بحال راه كنت على جنبو، على جنبو راه كنت ترون. اجينا اجينا، زيد قرب قرب هكاك. وسخون الحال، هما راه سخن الحال كيعجبهم يدوشوا، كيبغيو يتبردوا. واحد الحاجة الدراري، ما كرهتش انكم تشتركوا معنا في القناة. كيف كتشوفوا القناة راه متواضعة وداك الشيء راه على قد الحال، غير قبلوا علينا وقبلوا على ما وجد، وان شاء الله اي جديد غادي يوصلكم بطبيعة الحال الا اشتركتوا وفعلتوا الجرس. كاين اللي كيفضل انه يمشي لل pharmacien ولا يمشي عند البيطري وياخذ les produits اللي هما غاليين ديال البخوش وهادشي ديال الشامبان وهادشي ديال les bracelets، ولكن من الاحسن تمشي للسوق، السوق اللي كيكون اسبوعي راه كيكونوا فيه هاد les bracelets ديال الكلاب وكيتباعوا رخاص. كذلك هادشي ديال les produits ديال الكلاب من الاحسن دير بالنقص منهم، حيت داكشي غا الزواق، غا الزواق والضياع ديال الفلوس. جربنا داكشي كامل وما كايناش شي فائدة، ولكن ملي جبت هاد الدواء هذا غير ديال العبار كيتخلط مع الماء كيولي بحال الحليب، هو راه شفاف والماء حتى هو شفاف، ولكن ملي كيتلاقى هاد الدواء مع الماء كيولي سبحان الله بحال الحليب ودقة بطلة. يعني كديروا الكلب في البلاصة داك البخوش اللي فيه كاملو كيموت، وكتبقى هاد الريحة ديال الدواء في الكلب، يعني كتبقى مستمرة تقريبا شهر، يعني داك البخوش كامل اللي كيوصلوا في هذيك المدة ديال الشهر كاملو كيموت وكتهنى. يعني ما كتجي ديرو حتى كدوز واحد المدة وكتعاود وكيطيحها ب 20 درهم، يعني رخيص. وكاين بعض الادوية اللي كتاخذهم ب 200 درهم 250 درهم وما كيعطوكش المفعول اللي كيعطيك هذا الدواء هذا. كيتباع في pharmacien وكيتباع عند الناس اللي كيبيعوا المواد الفلاحية، بحال هادشي ديال الدواء ديال الفلاحة والزريعه ديال الفلاحة. المهم اي حاجة عندها علاقة بالفلاحه راه كيتباع عندهم هاد الدواء هذا. قول لي غير الدواء ديال البخوش اللي كتستعمل الحيوانات راه غادي يعطيه ليك. ويراه بغيتي تفكروا وما عارفش السمية ديالو، حيت هو ما عندوش السمية، كيدار غير في l'emballage، كل واحد كيديرو في l'emballage ديالو على حسب الشركة. قول لهم داك الدواء اللي كيتخلط مع الماء كيولي بحال الحليب، يراه قال لك لاش بغيتي، يقول لي بغيتو الكليبات، حيت كيخافوا يعطيوه لاي واحد، راكم عارفين كل واحد وفاش كيستعملو. فالكو داك الراس عندك راه باقي خاصو، هاهي اجي اجي اجي، راه داك الراس باقي خاصو، اجي غنفزق لك راسك وغير اسمح ليا. شتي كي كيدير، شوف ها انت باش تعرفوا راه ما كيحملش الماء يوصل ليه عند ودنه، حيت كيدخل ليه مع الودنين، ولكن غادي يصبر معانا حتى نقيو ليه راسو، حيت ضروري ما يمكنش تغسل الكلب كامل وتخلي الراس موسخ ولا لا. صاف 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 صاف. صبر معانا، ما بقى قد ما فات. غنديروا لك واحد المشيطه ديال مستر بين، صبر هكا هكا هكا. شتي بديتي كتشرفها مسخوط، بدا كينوض فيك الشيف. ودابا غنشللو ليه غير بشوية، ها بشوية، non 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 non، صافي. انت غا بشوية حتى تقضي غرض، كيقولوا بالمهل كيتكلبوا دنجل. يلا دور. لاحظ معايا واحد اللعيبة، لاحظ باش تعرف الكليبات واش كيبغيوك ولا لا. كليبات غدير لهم هاد اللعيبة راه جاو عندك راهم كيبغيوك، وإلا ما جاوش عندك راهم ما كيبغيوكش، يعني غير معذب راسك ومعذبهم معاك. لاحظ معايا اش بيتي، اش بيتي، لاش جاية عندي؟ اشنو كاين؟ اشنو كاين؟ اشنو؟ صاف صاف. ايوا هادي اشنو باقي بغيتو نقول لكم؟ كاينه شي حاجة احسن من هكا؟ هذا دليل، هذا دليل. شبيتو؟ يلا صاف صاف صاف. ودابا خصنا نعيطوا على وحده اخرى. اجي سوني، اجي، ها هي جايه. صافي مزيان، نحيدو لك السميطه هي الاولى وعاد غنطلقوا عليك ال tuyau. اجينا، فين غادا؟ اجينا اجينا سونيا، زيدينا. انت سير فحالك، راه دوشتي، سير فحالك. سونيا اج، زيد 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 زيد، سير انت، سير. ما بغيتيش تمشي، ماشي الصنداره اللي غنعطي لامك. سير فحالك سير. شو مصيبة صافي. ما بقيتيش كتحشم فالكو، ما بقيتيش كتشد النوبه، ما بقيتي كتحترم ما والو، وليتي باغي تدوش في البلاصة ديال سونيا. هكاك كيف العادة، كيف ما درنا مع فالكو غادي نعاودوه مع سونيا. غير سونيا عاوتاني عندها حلاوتها. سونيا ما فيهاش ديك البساره اللي كاينه في فالكو، درويشه هي واخا هكاك. هذا بحال داكشي ديال الطاكوس، الكيتشوب. عرفتي غير باش تحضر هكذا كتحس بالظهر ديالك باغي يتقسم. هكا كيبانوا لي الكليبات نقيين واخا هكاك. كندوش ليهم دابا غير باش ندير لهم داك الدواء، حيت ما يمكنش دير الدواء على الوسخ اللي هو ماشي دواء، هو سم ديال البخاخش. فعلى كلتا الحالتين راه ما يمكنش ديرو على الوسخ، تنقي عاد دير ليهم. واحد القضية الخوت ما عرفتهاش، واحد الولسيسه كبيرة ناط لصونيا هنايا، هي الا كتبان لكم، ما عرفتش واش الدم اللي تراكم هنا ولا شنو هادشي، ولا الشحمه ولا شي العجب هذا. شتي فين ناط ليها هادشي؟ ناط ليها في الكوع. اجي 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 اجي، زيدي زيدي. non زيدي، قرب زيد. سونيا ما فيهاش داك الزغب كثير بحال فالكو، يعني دغيا غادي نزرب عليها، دغيا غادي نقيها. الزغبه ديالها سبحان الله بحال راه مزيته، ماشي بحال فالكو فيه داك الشعر رقيق وكثير. هنا تبقينا ديك العفريته ديال كراميلا تكون نزلات لتحت، كاينه لتحت، نعيطوا عليها تطلع باش حتى هي تدوش. هاي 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 الزين. سير فحالك، سير سير اصاحبي، دير عقلك، انت عندك 5 سنين وباقي باغي تلعب. هاي الدراري بانت ليا كراميلا غا شافتني كندوش الكلاب هي تسلات لتحت، غنعيط عليها نشوف واش غادي تطلع ولا لا. صافي حيدي سيري بحالك. كراميلا كراميلا اج اج، زيد زيدي طلعي، زيدي طلعي، زيدي زيدي زيدي. علاش هربتي؟ علاش ما باغاش تدوشي؟ علاش عزيز عليك العفن؟ علاش عزيز عليك العفن؟ شوفي حالتك كيفاش دايرة كاع مزغبه وما باغاش تدوشي. ها ما باغاش تدوشي. شو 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 ويلي ويلي على الشيبانيه. كتبان لكم كراميلا صغيرة ولكن راهي راه عطيتيها غتكون عندها واحد 3 سنين دابا، غير هما ما كيكبروش كيبقاو. انت خاصها العريس واش يكسيبها في البيض. تك زتك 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 زتك. يلاه جي دوشي اجي. Non. عرفتي شنو وقع فاش شافني فالكو هز كراميلا بحال هكا جا باغي يعضها. مسكينه كترعد، كيبان ليها بحال شي ديناصور، هي فيها رويبعه. غندوشوها كراميلا صافي. يلا زيد تدويشه خفيفة تحيدي عليك الوسخ وريحه الزفوريه، تنقي الحالة عاوتاني وتزياني. دايرة نزلتي عندي لتحت ما نجريش عليك، ما نقولش لك طلعي راكي مريحه، بقاي معايا لتحت تلعبي حدايا، نعطيك la dinde والكاشير والفروماج، ها وندير لك الرسوم في التلفازه، تبعي عاوتاني دوك الرسوم ديالك. شوف راه كدوش وحاضيه مع هذاك المصيبة ديال فالكو. اوب اوب اوب. هذا غير الصابون ديال الماعن، شتي تخافيش هكا. اوا الرغويوه مزيان دابا. كراميلا دغيا غادي نزرب عليها، دغيا حيت صغيرة، دغيا غادي تدوش، دغيا غادي تسالي. سير في حالك، سير في حالك، سير كون تحشم. وسخيخنا مسخيطه مع خويت عليها الماء، كنحس بالجلده ديال اللحمة سخونة. تبردي شوية راه سخون الحال، يلا تبردي. با نشفوها شوية هكا. نديرو شي الصابون هكا. صافي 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 صافي، قريب نكملو، قريب قريب نكملو، قريب قريب نكملو، قريب قريب ما بقى والو، بقى والو هكا. صافي صافي صافي. دابا الماء المشكل اللي كيدير لهم هو انه كيخنقهم، مع كيوصل النيف الكلب كيتخنق. انت زيانيتي ورديتي الحالة عاوتاني وتبوكيصه، شنو بغيتي باقي؟ ها يلا سير. دابا جا الوقت باش نوريكم الطريقة باش كتستعملوا هذا الدواء هذا. هاد الدواء هذا، هاد القريعه هادي تخلطها تقريبا مع 10 لتر ديال الماء، وكل ما كان الماء كثير يعني 10 لتر 15 لتر 20 لتر، كل ما كتهرسلو الجهد ديالو. يعني كان عندك مثلا الكلب، كلب يلاه عنده شهر، فراه خصك تخلطو مع الماء بزاف، يعني دير غير واحد القطرة ودير لتر ديال الماء فيه قطرة ديال هذا وتغسل بها لذاك الكلب، ما تخاف والو. وإلا كان الكلب كبير فراه كتخلطو مع 5 لتر ديال الماء، إلا بغيتي دوش ليه به باش يتنقى كاملو. بالنسبة لي انا كناخذ قريعه بحال هادي وكندير منها كل مرة شوية، يعني ما كنخويهاش كاملة. مثلا دابا هاد القرعة هادي غادي نخويها حيت عامرة بزاف بالماء. ها هو فيها هاد الشويه هذا اللي كتشوفوا، غادي نكب فيها شوية الدواء. انتما كيبان لكم ماء شفاف، مع غنكب واحد شوية الدواء ها هو رجع ابيض، ها هو رجع ابيض. غنسد هادي باش ما يدخلش ليها الريح. والعلاقة كنتقبها هنايا، يا نتقبها من هنا يا ندير لها غير شي سده خفيفة باش داكشي يخرج، وفي نفس الوقت ما يتكبش كامل. كندير الكلب هكا شوية هكا وكنحك ليه بيديا، حيت البخوش كيتجمع ليه عند الودنين. صافي، وكندوز عليه واحد شوية فوق ظهرو بحال هكا. دابا الكلب يلاه دوش، هاد الدواء هذا غادي يعطي الريحة في الذات ديالو، ماشي بحال الا كان موسخ ومبلق، واخا دير له الدواء غادي تخلطها مع الوسخ. هكا كندوز له شوية على هنا ونديرو على يدي، راه ما ياثرش ليك على يديك، هذا ما ياثرش ليك على يديك، داير بحال الحليب، فيه واحد شوية الريحة بحال ديال المازوت ومخلطين مع مواد اخرى، يعني ما مضر ما والو، ما تخاف والو. هو مضر بالنسبة للحشرات فقط، ومضر بالنسبة للكليبات الا كانوا صغار وكان الدواء مجهد عليهم. كيف قلت لكم الدواء كل ما كتكثر له الماء كل ما الجهد ديالو كيتهرس. دور دور فحالك، بارك عليك، خلي صونيا تجي دير الدواء. وسير اصاحبي انت، سير فحالك، سير سير فحالك. صوني اجي ديري الدواء، اجي اجي اجي، هذا راه ما بغاش يمشي فحالو. اجي اجي صوني، اجي اجي، ماشي عليك، اجي سيت. انت غتمشي فحالك ولا غادي كاموني؟ صافي، انت كدير شوية على الودنين بحال هكا، كتعاود عاوتاني شوية على الودن الاخرى، زكاي، كتكب شوية على الظهر بحال هكا. البخوش راه ما كيدورش بهم في هاد الحالة هادي، كيكون فيهم هاد الدواء هذا مع كيشمو كيموت. Ça marche. يلا بارك عليك من الدواء، سير سير. كيف كتشوفوا الخوت، هذا هو الفيديو ديالنا. ان شاء الله ما كرهناش انكم تشتركوا معنا، واللي عنده شي سؤال يخلي لينا في commentaire، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع تحياتي، يلا نمشيو.